وهي الندوة الأورو متوسطية للإعلاميين، وهي الندوة أولى. كانت أول لقاء أورو متوسطي للإعلاميين. الإعلام راهو مهنة من أجمل المهن. الإعلام ينجم يهيج الشارع، الإعلام ينجم يسكت الشارع. معاناة، تضحيات، ظروف عمل ولا أتعس منها. دورك باش تجيب المعلومة، باش تأدي الرسالة، وباش تبني مجتمع. حضرات الأخوات والأخوة، انتظروني في كلام دكتور على تلفزة تيفي. تابعوا برنامج كلام دكتور نهار الأحد على الساعة 8:30.